اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي صحة مزيانه يا ربي. واش كتعاودوا البنات؟ توحشتكم الصراحة، شحال هادي ما حطيت معكم شي فيديو. المهم جيت هنايا باش نشارك معكم واحد الفيديو خفيف طريف باجواء ديال عيد ميلاد بنوتي. صراحة هذا الفيديو كنت غنحطو قبل، ولكن الظروف ديال ان الانترنت ما كانش معاون، كان شوية ثقيل داكشي علاش الكبيدات. المهم كم معايا تما راه وجدنا لها حليوه، هادو بيتزات وجدناهم الكبيدات. صراحة كان نهار زوين الكبيدات كالعادة، والله العائلة كتفرحك. هذا مسمن ملح وحلو وجدتو انا. المهم هاد السفه هادي كنت بغيت نشاركها معكم حتى هي البنات، غير عادية. المهم كنت فاش كنت درت معكم هذيك السفه المدفونه كنت كثرت يعني، وبقات لي هادي صافي، ودرتها هكا بالليل وتعشينا بها هكذا وصافي. ودابا قلت نحط لكم مقتطف منها، تجي لذيذة الكبيدات وبنينه والله ما تشبعوش منها، وخصوصا يعني بهذيك الطريقة ديال اللي كتضربوا عليها هكا بالماء طايب، كتجي زوينة بزاف والله وما تخافوش منه. المهم الكبيدات ديالي كنشارك معكم هذا النهار، واخا سمينه كتبقى تهضر هدايا. المهم ما ديوهاش على سمينه، راكم عارفين الدراري الصغار. هنا البنات نشارك معكم واحد البانكيك، الصراحة عجبني وطريقه زوينة وخفيفة ظريفة. المهم راه كلشي كيعرف يوجدو، بغيت نشارك معكم سميتو الطريقة ديالي وصافي. الكبيدات كنت درت دابا شي ثلاثة المرات، ولكن صراحة خاص المقله تكون زوينة، لان المقله عندي انا صراحة ما عاونتنيش كتلصق. ايوا المهم الكبيدات ديالي كما العادة كنقول لكم توحشتكم بزاف، ولو وصلتوا معايا حتى لهنا ما تنسونيش من واحد اللايك والاشتراك. الكبيدات اللي باقي ما تشتركش عندي في القناة مرحبا بك، اشترك عندي فضلا وليس امرا، وبارطاجيو الفيديو علاش لا، تعاونوا مع اختكم، دعموا القناة. راكم عارفين راه ديك اللايك راه واخا تكون صغيرة بالنسبة لكم، ولكن راه كبيرة بالنسبة لينا، حيت هي اللي كتخلي الفيديو يتقترح مرة اخرى على وحدين اخرين، وما كتخليش واقف داك يعني في بلاصتو كما كنقولوا. المهم عندي بيضة وخماره ونص كاس ديال السنيده ولا السكر، وعندي كاس ونص ديال الحليب، وغادي نخلط الكبيدات ديالي. هادشي غادي ندير الدقيق على حساب، المهم ما غاديش نكثر بزاف ديال هاد الزلافه هادي، راه غربلتها وحطيتها. فكما قلت لكم الكبيدات هنايا كنخلط ديك البيضة وهذا والحليب والسنيده اللي درت تماك مزيان صافي، وكنزيد عليهم الكبيدات ديالي، نكمل الكمية اللي بقات لي ديال الحليب وزلافه ديال الدقيق صافي force. من بعد ما غربلتو راه درتو في هذيك الزلافه. انا البنات راه الوصفة كما خديتها كما درتها، ما زدت عليها ما نقصت عليها، وجاتني مزيانه صراحة بالكمية، يعني على حسب نتوما شحال عندكم ديال الافراد. انا جاتني مزيانه هاد الكمية، وكما قلت لكم كل واحد صراحة هذه الثالثة في المرات اللي كنديرو كيصدق لي زوين صراحة. تما كنا كنوريكم راني تحرقت تما بالفران، دائما انايا حارقه يديا، وانايا عندي واحد المشكلة البنات، الا قاصتني العافية دغيا كتنوض ليا صافي، يعني هكا يعني دغيا كتنوض. المهم الكبيدات صافي هنا راه كنخلطو ونخليه واحد شوية كيرتاح، وكنسخن عليه المقله وكنديرو كيجي زوين صراحة البنات. هكا الا كنتو مزروبين الكوتي هكا راه كيجي زوين وخفيف. بالنسبة اللي كيعجبو هكا شي حاجة حلوة، ما انا صراحة ما عنديش مع شي حاجة حلوة بزاف، انا عزيز عليا المالح اكثر، انا كنفضل مسمن هكا، ما عنديش مع هادشي ديال les cakes وهادشي ديال ندير به هكا، لا نفطر به ولا ندير ولا زعما في العشية زعما كندير به ال goûter ولا الكاسكروط ولا لا، ما عنديش معاه. انا كيعجبني المالح على الحلو. ايوا صافي الكبيدات ديالي انا كنخلط معاكم، خلط يا ما تخلطت، هرست لي هذيك اللي كنخلطوا بها حتى هي ديال البلاستيك، كان عندي جوج، هذيك ديال البلاستيك وهذيك الاخرى، تهرسوا لي بجوج دقه واحدة. ايوا صافي الكبيدات ديالي كما كتشوفوا انا راه كنشارك معكم داكشي كما هو، كما العادة، البساطة سر السعادة كما كيقولوا. وصافي البنات هنايا صافي راني غادي نخليه يرتاح وغنسخن المقله. كما قلت لكم انا المقله صراحة عندي كتلصق شي شوية، وكل واحد والمقله اللي عنده. صافي هنايا جبت هذوك الحبيبات هادو ديال الشكلاط الاسود وهادو هاد الحبيبات الملونين وهاد الشكلاط ديال الدهن. واخا الصراحة ما ننصحكمش بهاد الشكلاط اللي الدهن مزوينش نهائيا، عاقد بزاف، ما عجبنيش نهائيا البنات. خديت من عندهم 5 دراهم، المهم ماشي مشكل، اللي جربناها مزيانه. ايوا صافي هنايا راه غادي نبدا نطيب فيه في ساعة كيطيب كما قلت لكم الكبيدات. وكما قلت لكم هاد المقله هادي ما صدقاتش ليا البنات، ما زويناش نهائيا. هاد المقله الكبيرة كتلصق ليا، جربتها وما صدقاتش، وليت درت المقله الاخرى الصغيرة. انا غادي نشارك معكم غيبان لكم في الفيديو. صافي الكبيدات هنا درتو دابا في هادي الصغيرة هادي. بعدا دابا ما كتلصقش كما كان. الكبيدات انا صراحة هاد المقلات راه خديتهم بجوجهم دقه وحده زعما، وماركه زوينة، وما عرفتش علاش البنات علاش ما صدقوش ليا، رغم انني زعما ما كنت كندير فيهم حتى شي حاجة. ولكن دابا مؤخرا صراحة ما بقيتش درتهم، يعني هذه اللي خليتها بحال هكا نقية، اما الاخرى صافي وليت كنطيب فيها عادي حيت ما بقاتش مزيانه. صافي البنات كما كتشوفوا ما بغيتوش ديروا ليا هاد الشوكولاط هذا، يعني حبيبات من الفوق كتخليوه غير هكاك، يعني بلا ما ديروا ليه زعما الشوكولاط ولا شي حاجة. ما بغيتوش تخليوه زعما عادي بحال هكا، تزينوا كما بغيتو. ايوا صافي الكبيده ديالي ها هو دابا وجد. انا كما قلت لكم هاد الكمية راه كافيه انا، وبالنسبة لكل واحد وشحال غادي، يعني كل واحد والكميه اللي غادي تناسبو. صافي الكبيده ديالي نتوما كما كتشوفوا معايا راه كيجي زوين والله، وفي ساعة كيوجد. يعني بالنسبة لهكا الوليدات اللي كيعجبهم هكا وصافي. كان هذا هو الوصفة ديالي ولا العشية ديالي اللي شاركتها معكم الكبيدات. نتمنى تعجبكم، وشكرا بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتخليو ليا، راه كنفرح بزاف فاش كنشوف التعاليق ديالكم. انتما كما قلت لكم هذا الشوكولاط هذا ما عجبنيش نهائيا، واخا ذوبته واخا كلشي ما زوينش نهائيا. ما كاين ما احسن من نوتيلا البنات، والله ما كاين ما احسن من نوتيلا. المهم ما ديوهاش على بنتي كتغوت كتلعب، ما بغاتش كاع تسكت، ما خلاتني كاع نمونطي. المهم الكبيدات ديالي كما كتشوف معايا هذا هو البانكيك ديالي، شاركته معاكم. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ولا هذه الوصفة هذه اللي وجدت معاكم. كنبغيكم بزاف بزاف. المهم نخليكم مع تكمله الفيديو ديال الاجواء ديال الاحتفالية ديال السمينه، وتهلاو في راسكم والله يخلي لكم وليداتكم. وهنا الكبيدات هاد الحليوه هادي جابها ليا الزوج الكريم، كنقول ليه شكرا بمناسبة العيد الميلاد ديالي. هنا البنات كنا درنا عشيوه خفيفة شاركتها معاكم، وهنا الكبيده المسمن المالح اللي عمرته. صراحة ما شاركتش معكم بالاجواء حيت كان المهم جات العائلة ديالي، خالتي وهذه هذا مجموعين صافي الكبيدات ديالي، ما كانش عندي الوقت باش نصور الصراحة. يلا وجدتهم، راكم عارفين مع كنا مجموعين وهذه بغينا ندوزو ديك الاجواء صافي البنات، واكتفيت اني نصور معكم غير هاد اللحظات. هادو بيتزات اللي صوبت البنات، هانتوما كتشوفوا جاو لذيذين الكبيدات. صراحة البنات انا هذا ما صورتش معكم الدجاج فاش طيبناه، وهذه طيبات خالتي، كنقول لها تحية كبيرة، تحية ليك من القلب من هذا المنبر. ولا شفتي هذا الفيديو وانا متاكدة بلي ضروري غادي تشوفوا. كنقول لك شكرا، الله يعطيك الصحة، الدجاج بنين بزاف بزاف بزاف. درنا البنات 3 ديال الدجاجات ودرنا هكا، درناهم هكا مريقه بالتغميره، جا عشاء زوين البنات وراكم عارفين. المهم البنات حنا راه سبقنا العشاء هو الاول عاد باش احتفلنا. هو صافي البنات انا شاركت معكم غير هاد اللحظات، ما بغيتش نشارك معكم عاوتاني الطياب وداك الشيء، راكم عارفين مع كانت خالتي وهكا الوالدة وداك الشيء كيطيبوا. صافي déjà شاركت معكم العام اللي فات، يعني ما بغيتش نبقى نشارك معكم الطياب كل مرة كل مرة، كل واحد عنده خيره في دارو. وراه كان العشاء بنين بزاف بزاف، كنقول لك الله يعطيك الصحة خالتي، دائما دائما مكبره بينا، الله يكبر بك والله يخليك لينا. وصافي الكبيدات ديالي هذه la robe اللي خديت لبنوتي، خديتها لي انا وبابا. المهم هانتوما كتشوفوا جات زوينة بزاف البنات وغزاله والله، cute cute البنات، وكتلبس في البرد وفي الصيف وكل شيء. هادشي باش عجباتني البنات، يمكن ليها تلبسها زعما سخونة مقطنه وفي نفس الوقت تلبسها في البرد. المهم هنايا هادو كانوا الشميعات اللي وجدنا. هنايا هاد الكسيوه اللي غادي نلبس انا اللي كنت خديت هذيك المرة، ما خديتهاش هاد المرة صراحة، كنت فيت خديت هذيك المرة ماشي بزاف، هي اللي لبستها. ايوا الكبيد ديالي بالنسبة les cadeaux حتى هما شاركت معكم كل شيء، شاركت معكم غير شي وحدين اللي جابتهم ليها خالتي وبنت خالتي والعائلة الله يخليهم لينا. ايوا الكبيدات ديالي انا كنشارك معكم الحليوه، كنعاود نصور عاوتاني، عجباتني صراحة البنات. انا كنت بغيت نصايبها في الدار ولكن راجلي جاب جوج، جاب ديالي وديال ياسمين، جاب لي حيت كان عيد ميلادي. المهم نتوما راكم عارفين انا وياسمين عيد ميلاد ديالنا بيناتنا غير نهار، انا 6 وهي 7. صافي قلت لي علاش جبتيها، انا كنت بغيت نصايبها غير في الدار، قال لي لا بلا ما تعذبي وهادي وهادي مع كاينين الناس وهادي، قال لي صافي غادي نجيبو. جاب الاولى ورجع جاب الثانية، الله يخليه لينا والله يخلي لكم حتى نتوما ازواج ديالكم. هنا كانوا النفاخات كيطيحوهم الوليدات الصغار، كنفخهم وكنعاودوا عشان يتفشوا. المهم داكشي علاش البنات هاد الاجواء راه كدوز زوينة والله القسم. البنات شاركت معكم هنا غير واحد اللبيسه البيجامه هادي جابتها لها خالتي، وما كملتش معكم les cadeaux اللي جابوا الخوت وداكشي العائلة. صافي الكبيدات ديالي، مرة اخرى ان شاء الله يا ربي ونشارك معكم التفاصيل التفاصيل التفاصيل. بما انه كانوا خالي وداك راجل خالتي تا هو راه بحال خالي والوالدة داكشي، صافي حبست التصوير. المهم الكبيدات ديالي تما صايبت واحد mini tacos، راه هو ما شاركتوش معكم حتى هو، عمرته بال fromage و la dinde. وصافي الكبيدات ديالي هذا هو المسمن اللي صايبت، بيتزات. ومن بعد ما تعشينا هادي صافي راه غادي نبداو نحتفلوا. ما شاركتش معكم كلشي باش طفينا الشميعه وهادي وهادي، لانه كانت كتبان العائلة واحتراما ليهم حيت ما كيبانوش راكم عارفين. وتا بنتي انا صراحة ما كنبغيش نبينها نهائيا، وما عمري ما غادي نبينها نهائيا، من الاحسن تبقى بعيد على هادشي، يعني واخا نبان انا شي نهار معكم راه ما غتبانش بنتي اكيد. ايوا صافي الكبيدات ديالي راكم عارفين، حيت باش ما يجيش واحد النهار تقول لي علاش، يعني ما يمكنش ليا ندير شي حاجة اللي حتى تكون تكبر هي وتبغي هي تبان على خاطرها. المهم الكبيدات ديالي كنبغيكم والله يحفظ لكم وليداتكم، وشكرا.